والسلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا أصدقائي، معكم يزن أو يزون. طبعا مثل ما انتم عارفين نزلت في المنتدى انه مشتي انوع قناتي، يعني فلوجات على الأغلب. فهذا تقريبا أول vlog. صراحة كان حلمي هاي يا شباب، كان حلمي انه اسوي vlog ويزبط، وان شاء الله حيزبط. يوم مميز بصراحة، يعني اول vlog في القناة. وكمان عندنا كمان شغلات بهذا ال vlog رح نسويها، عدة امور. اولها نفطر، ثاني شي نتروش ونعدل الشخصية، وثالث شي نروح الكلاسات. عندنا اليوم دوام طويل تقريبا. الكلاسات بسم الله الرحمن الرحيم، تقريبا 5 كلاسات، كل class مختلف عن الثاني، و5 ساعات، يعني كل class ساعة. يعني هدول أهم 3 شغلات حاط لكم، يعني الشغلات اللي نسويها حاط لكم عليها صح. وراح نحاول نتكلم عن مواضيع مهمة بالفيديو. واليوم موضوعنا عبارة عن مادة الفيزياء، يلي هي عبارة عن استنتاجات ومسائل على الأغلب دائما في سوريا. فأنا هون زي مثل ما انتم عارفين أنا بكالوريا أو ثالث ثانوي. يعني انتم بتعرفوا حاليا القرارات الجديدة النازلة عن نظام الأسئلة، وبالنسبة للطلاب هو سهل، يلي هو الاختيارات، أو بسوريا يسموها الأتمتة، اختيارات أسئلة واختيارات بس. يعني تقريبا عبارة عن 80% من المواد صاروا اختيارات، مثل نظام أمريكي. يعني مادة الفيزياء هذا الشيء يعني للطلاب بيساعدهم كتير وكتير، حيسهل لهم المادة. فعبارة يعني الفيزياء عبارة عن 5 أبحاث، 5 أبحاث حكتب لكم إياهم بالترتيب كمان نقط. أول وحدة اللي هي الحركة والتحريك، أما الباقي لسه ما حفظانهم، بس بحط لكم إياهم إن شاء الله بالترتيب. يعني هي البحث هي البحث الأول، الحركة والتحريك. وفيها أكثر من، يعني أكثر من بحث اللي هن ال5 قلت لكم عليهم، وإن شاء الله بنخلص عليهم وبسهولة إن شاء الله. طبعا إيش رأيكم الأجواء؟ روعة. وطبعا راح تقولوا vlog لازم تطلع وجهك، بس أنا ما بدي حاليا. يعني قلت لكم أنا لو لاحظتوا بالمنتدى فيديو طريقة خاصة فيني، فخلاص يعني طريقة خاصة فيني بالفلوجات. ممكن يعني أكيد حطلع وشي، بس الحق الآن الوضع مو مساعد أبدا. فبس خلينا نروح حاليا نظبط أول شي يلي هو الفطور أو الترويش، ما بعرف أي واحد، بس أول شي لازم نفطر. ويلا okay هلا نتجه لل class، class لل class ايه، ونركب نركب ال Uber service. هلا متجهين، الساعة حاليا 12:40، نعم الصباح كده اكلمكم الساعة 10:30 تقريبا، بس حاليا 12:40. على بال ما اوصل بدي نص ساعة 20 دقيقة فبوصل. فيلا اشوفكم على الطريق. هي الارضي X Y، نسبة X 1 على Y، ونسبة Y على 1. هلا خلصنا الحصة الرابعة. زي ما انتم شايفين الدنيا مقربعة وكتب يمين يسار، فحاعمل حركة يعملوها المشاهير انه يرتبوا الهي. فيلا شوفوا شلون. اتوقع حاليا احسن. ايش رايكم بالكاميرا؟ يا ويلي. اتوقع حاليا افضل رتبت، يعني باقي بعض النكوشات هنيك، لكن بس انسلوا اللي على الطاولة هذاك الوسخ. حدرس هلا اللي عندي 5 كلاسات، يعني معقول ما ادرس ساعة نص اليوم؟ صورت صورت، ما صورت ما صورت. يلا. انه كان اليوم عندنا 5 كلاسات، كل class مثل ما قلت لكم مادة رياضي، مو رياضيات، عربي، انجليزي، كيمياء، علوم، فرنسي، ايه نسيت لكم يمكن. فحطالع فرنسي ادرس اول شي، عبارة عن تسميع كلمات، نحفظ كلمات وهيك. Le français. Les sagesse, le français. هغطي على الرقم 09. المهم فأنا حافظان بس إنه أراجع، أرجع أدرسه يعني، ويلا. يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم. أخذنا علوم، درس جديد، فهي راجع الدرس. كل شيء أنا هلا بدرسه أنا حفظانه من قبل، يعني أنا مخلص ومسبق، بس إنه عم برجع باخده وأنا حفظانه. فيعني عم تقولوا دراسة سريعة، أنا حفظان الشغلات، فبس إنه بقراها وخلص. يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي. وهي طبعا خلصنا العلوم، بس يعني علوم، هي كيمياء. كيمياء شرحنا درس، لكن انه الاستاذ ما اعطانا انه شيء ندرسه، او لا انه مو اعطانا ذاك الشيء اللي ندرسه نكتبه، ايوه بس انه مو ضروري هلا. فما ادري يعني شو اقول معكم هلا، شو احكي لكم انه عن الدراسة. ان شاء الله يعني اذا عجبكم هذا ال vlog ممكن اسوي vlog ثاني. بالتعليقات طبعا اكتبوا لي ايش ممكن اضيف ال vlog الثاني، اضافات، وبس. فلا تنسوا ال like والاشتراك الا اذا عجبكم المقطع، واذا ما عجبكم حطوا like واشتراك بس. ويلا السلام عليكم.